السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا أخواتي مرة أخرى في قناة مطبخ مريم. الفيديو ديالنا ديال اليوم إن شاء الله غادي نوجد معكم حلوى بالكاوكاو، كتجي زوينة بزاف. تابعوا معايا إن شاء الله باش تشوفوا المقادير وطريقة التحضير. بسم الله على بركة الله. غادي نحتاجو 500 غرام ديال الطحين، 2 معالق ديال السكر بلاص، 2 صفار بيض، 200 غرام ديال الزبدة، ماء الزهر، قريصة ديال الملح. نبداو على بركة الله. غادي نديرو الاول الطحين، نديرو قريصه ديال الملح، 2 معالق ديال السكر، صفار ديال البيض 2، نزيدو 200 غرام ديال الزبده. هاد الحليب اللي كيبقى لتحت ما خاصناش نديرو، هذا هو اللي كيخسر لينا الحلوى ديالنا. دابا من بعد ما كنخلطو هادشي كامل مع الزبده حتى تشرب مزيان هذاك الطبيخ، نخلو فيه مزيان هذيك الزبده. علاش ما ذكرتش لكم شحال ديال الماء الزهر، غادي نجمعو بماء الزهر، يعني داكشي اللي يجمع لينا العجين. متحتاجش ندلكوها لا ولا، غير نجمعو العجينه ديالنا وصافي. دابا غادي نغطيها. نديوها للثلاجه ونخليوها تقريبا نص ساعه وندوزو نوجدو الحشو ديالنا. دابا كنوجد الحشو. باش غادي نعمرو الحلوى ديالنا كنحتاج 3 الكيسان ديال الكاوكاو محمر ومطحون. جوج، كنزيد عليهم كاس ديال السكر كلاص ما عامرش باش ما تجيناش حلوه بزاف، من بعد باقي غنعسلوها. ندير معلقه صغيره ديال الفاني باش نسمو. صافي وكنجمعهم ببياض البيض. شفتو راه في العجينه درت الصفار، البياض خليته باش نجمع به الحشو ديالنا. عندي هنا 2 بياض البيض، اذا ما كفاونيش نزيد. المهم تنجمعوا الكاوكاو ديالنا. صافي دابا من بعد ما جمعت كما شفتوا انا راني ما زدتش كثر بياض البيض، بهذوك 2 جمعوا لي العجينه يعني. دابا غادي ناخذوها، غادي نشكلوها حريبلات على هذا الشكل. صافي انا غادي نستمر نشكلها على حريبلات على هذا الشكل، ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله باش تشوفوا الطريقه كيفاش غادي نصايبوا الحلوى ديالنا.
دابا صافي حنا جبدنا العجينه ديالنا كتجي بحال هكا على هذا الشكل. تقدري تستعمليها تحكمي فيها كيفما بغيتي. دابا غادي ناخذ واحد شويه هكا، هاد شويه نقصتو ديال العجينه باش غادي نزوق به. درت فيه الملون احمر، يعني التزيين تيبقى اختياري، الواحد كيزين على الطريقه. دابا هذا خليته بهذا اللون هكا. الاخر غادي ندير فيه اللون الاخضر شويه، بعد غادي تتابعوا معنا ان شاء الله وغادي تشوفوا الطريقه. ملون اللي عندكم، يعني الا كان الغبره الا كان السائل ماشي مشكل. دابا كناخذ شويه ديال العجينه هكا، كنخليوها رقيقه على هذا الشكل. كناخذوا هذاك الكاوكاو اللي درنا، كنقطعوا هاد الجوانب اللي كيبقاو، نضغطوا عليها شويه من الفوق هكا، نقطعوه على شكل مقروط على هذا الشكل. دابا كما كتشوفوا راني سرحت هذيك العجين اللي درت فيها الملون، غادي نشكل بها وريدات بهذا الطابع، نديرو فوق العجين على هذا الشكل هكا. غادي ناخذ الاخر اللي صغر منه ندير به اللون الاخر. كناخذ واحد العود هكا ندير فيه واحد تقيبه من الوسط، ندير الوسط هاد الحبيبات في يديا كما كتشوفوا. ممكن تخليوهم الا ما كانوش متوفرين، ممكن تخلي غير بالوريدات كتبقى مزيانه. صافي دابا انا غادي نستمر حتى نكمل الحلوه اللي عندي ونتلاقاو ان شاء الله ملي نبغيو نغسلوه. صافي دابا من بعد ما كملت بالتقطاع ديال الحلوه ديالنا كما كتشوفوا يجي الشكل ديالها زوين، غادي نديوها الفران ان شاء الله. راني مشعله غير من التحت بنار متوسطه، ندخلوها الفران ان شاء الله ونتسناو 15 دقيقه. المهم مره مره ونشوفوها، هي معليش لا حليتي عليها الفران ما يوقع ليها والو، مره مره ونشوفوا تتاخذ لنا اللون الذهبي ديالها ونخرجوها ان شاء الله باش تعسلوها. بقاو معنا باش تشوفوا الطريقه ان شاء الله. دابا حنا خرجنا الحلوه ديالنا من الفرن كما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل. كنخليوهاش تتحمر بزاف، غير كتاخذ اللون ديالها كنحيدوها. دابا غادي نديرها في العسل.
من بعد ما كملنا بالتعسيل كنديروها في الكويغطات. هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوى ديالنا. كما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل، كيجي الشكل ديالها زوين والمذاق كذلك كتجي هشيشه. انا غادي نوريكم وحده من الوسط باش تشوفوا كيفاش كتكون. كي كتشوفوا كتجي على هذا الشكل، ما كتجيش حلوه بزاف. نتمنى تعجبكم هذه الوصفه ديال اليوم ان شاء الله وتجربوها. وما تنساوش ديروا لنا لايك وتشتركوا في القناه، تكتبوا لنا التعاليق الزوينه ديالكم اللي كتشجعني وكتدعمني نزيد وصفات اكثر. نتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.